أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. الجمع بين الإصالة والمعاصرة في कुतुब शेख मोहम्मद सालिम अल-कासमी। इस उन्वान पर मकाला पेश करने के लिए मोहतरम डॉक्टर शमीम निदामी साहब केरला से तशरीफ़ ला रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व बिही नस्तईन, अम्मा बाद। असातीन अल-इल्म वल मारिफा व सादत अल-हुदूर फ़ी हादिहि अन-नदवा अल-मुबारका वल क़ाइमीन अलैहा मिन अस्हाबिल इल्म वल फ़ज़ीला। उन्वान मक़ालती अल-जम्अ बैन अल-असालती वल मुआसरा लैसा अल-इसाला फ़ी ख़ुतब शेख मोहम्मद सालिम अल-कासमी। व अख़ज़्तु हाज़ा अल-उन्वान मिम्मा क़ालहु अश-शेख मोहम्मद सालिम अल-कासमी फ़ी अहद ख़ुतबिही ला बुद्द लिद्दाइयति अन यतहल्ला बित्तदय्युन वत्तमद्दुन। फ़मा قصدت بالأصالة والمعاصرة هي الحاصل أن الأصالة عبارة عن المنهج الذي يحدد الأسس والقواعد التي يستند إليها العقل البشري في ابتكار أفكار ورؤى انطلاقا من الكتاب والسنة، وكذلك في الحكم على أفكار معينة بالصحة أو الخطأ وفقا للمعيار. وما قصدت بالمعاصرة هي تكافؤ الدعوة مع العصر الذي نعيش فيه بحيث تعالج واقعه وتلبي متطلباته. وذكرت أوجه الجمع بين الأصالة والمعاصرة في هذه المقالة المتواضعة الممتدة حوالي 12 صفحة بالقطع الكبير، ولخصت فيها بعض خطبه وأشرت إلى أهم مزايا علمية أو نكت علمية التي ذكرها الشيخ في غضون خطبه وكلماته، وكيف هو لبى أو عالج قضايا المعاصرة ومتطلبات الزمان. ومن أهم هذه القضايا ذكرت منها رؤيته إلى عصر الثورات العلمية والوسائل الحديثة، ومنها أيضا ذكرت نظرات الشيخ محمد سالم القاسمي في التعليم العصري والتقليدي، وذكرت خطته التي رسمها لإنشاء مؤسسات دينية جديدة يدرس فيها المواد الدينية والعصرية. وأخيرا نقدم باقة الشكر والامتنان إلى حضرات القائمين على هذه الندوة المباركة، وعلى رأسهم فضيلة الشيخ محمد سفيان القاسمي حفظه الله ورعاه، وفضيلة الشيخ أحمد خزر المسعودي حفظه الله ورعاه، والأستاذ الدكتور محمد شكيب القاسمي رئيس مجمع حجة الإسلام، والإخوة المساعدين لهم في لكل من فضيلة الشيخ الأستاذ محمد شمشاد الرحماني، والأستاذ نوشاد النوري القاسمي، والأخ الفاضل محمد سجاد حسين القاسمي. وشكرا للحضور على حسن استماعكم، والسلام عليكم. أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته